السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا يا جماعة الخير، هذه صبارة مع سدرة. يعني كل ما تنزل الصبارة أنا أحزمها لما خليتها ترتفع. شوفوا وين صارت، يعني اختلطت في السدرة الحين، يعني بتشبث في السدرة ما بتنزل إلا الزيادة. طبعا هذه تكفي، هالكمية تكفي، فوق ترتفع الطريقة. شوفوا طريقة السفتي. هذه منطقة الألعاب. شوفوا يعني هاي الشيرة السدرة والصبارة سويت هذا السفتي أمان، بحيث انه يعني لو واحد يعني يدعمها او يضرب فيه، واحد يركض او اي شيء، فما تأثر. هذا مطاط، طبعا كله مطاط. هذا نسوي هالشير عند الألعاب. أول شيء من فوائد هذا سترة، ثانيا ظل، يعني بعدين لما ترتفع هذه ونقصها هنا ونرتبها بتكون ظل هنا، يعني على الأطفال اللي يلعبون في أي وقت ممكن يلعبون، ظهر عصر شمس. أحافظ على الشير ونفس الوقت أسوي سفتي أمان. ومن جهة ثانية أحافظ على الألعاب نفس الشيء. هذا السفتي موجود، يعني مخيط سيم. أول شيء يحميه من الشوك. هذا السفتي أمان، يعني هذا سويته فوق الحديد. وهذا الدري أو السلم نفس الشيء، يعني هذه الزاوية خطيرة طبعا، حديد هالزوايا يعني، فهذا بيكون أمان سفتي هالطريقة. هنا طبعا نفس الشيء، هذا الجدار هذا سفتي، يعني بحيث انه واحد يزحلق في شيء ناعم أمان. لكن نفس الوقت مشكلة الطيور، مخلفات الطيور طبعا سكنهم هنا. إخلاء الحوض أو إفراغ الماء. أساس إن الماء يوسخ للتنظيف. نستغله تحت الشجر. وهذه نفس الوقت الشغل النوافذ. السبب هذه السدرة مباشرة فوق الحوض،